تنمير يعني شكرا. على الاغنية الاخرانية في تمازيغ فنان تجيري ويل سنفران ايش النوق ودمشن وقيس الفران، قالوا على مازيغية قمرة ومعاها نجوم، مرحتها تبروري بان، لبستها حجرة السلطان، مشيتها تحلف مشية الغزلان. وشكرا. تحية كبيرة ليهم أطفال اللي من عند من الزراوة، اللغة الأمازيغية اللي لازمها ما تفقدش واللي لازمها تتراوح، تمشي من جيل لجيل، تتوارث من الجيل لجيل. هذه هي اللغة الأصل نتاعنا، نتاع شمال إفريقيا خاصة. كيف نقولوا اللغة الأمازيغية نقولوا مطماطة ونقولوا زراوة ونقولوا توشوت ونقولوا تمزرت اللي باش يجينا بعد شوية. شكرا لكم، يعطيكم ألف صحة. الفقرة الموالية باش تكون مع مجموعة الشحفة من توجود وتمزرت بثقافة جديدة ورؤية جديدة. شكرا لكم.